حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا ذا الطول والإنعام يا ذا الجود والإحسان يا ذا الجود والإحسان يا أكرم من سئل وأجود من أعطى وأرحم من ملك. اللهم إنا نسألك لنا ولأولادنا عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا مجيب الدعاء اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها ونعوذ بك من النار وما قرب إليها. اللهم إنا نعوذ بك من ظلم الظالمين ومن حقد الحاقدين ومن حسد الحاسدين وشماتة الشامتين. اللهم فرج عنا همومنا واقض عنا ديوننا وتجاوز عن ذنوبنا وأخلص نياتنا وأصلح قلوبنا واهد أولادنا وعاف مبتلانا وأهلك عدونا وانصرنا على من آذانا وظلمنا. يا مليك يا مقتدر يا مجيب الدعاء يا سامع النداء يا سابق الفوت ويا سامع الصوت. نسألك يا ربنا عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم أنت المغيث فأغثنا وأنت المجير فأجرنا. اللهم يا مغيث أغثنا ويا مجير أجرنا. يا رحمن يا رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب